هواة أمل. السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في الوصفه ديال اليوم. ان شاء الله غادي نقترح عليكم عصير كيجي لذيذ غني بالفيتامينات بدون حليب وبدون فواكه، يعني اقتصادي، ممكن لاي وحده تحضروا في البيت ديالها. كنتمنى انكم فعلا تجربوا هذا العصير هذا. الاهم انه كيجي يعني غني بالفيتامين وصحي اكثر. خصنا نستغلوا الاشياء اللي كتكون صحيه اكثر بالاخص في هذه المرحله هذه. فكنقدم لكم هذا العصير هذا ونتمنى انه يعجبكم وتجربوه البنات. نخليكم باش تعرفوا على المكونات وطريقه التحضير ديال هذا العصير هذا. كنتمنى لكم فرجه ممتعه. وغنبداو بسم الله. في اول مكون غادي نحتاجو في هذا العصير هذا اللي هو الباربا اولا الشمندر، اللي خديت 3 ديال الحبات ودرت غسلتهم مزيان. ضروري كنأكد البنات على الغسيل مزيان، وكنقطعهم على جوج، كنقسمهم على جوج وكنديرهم في الماء كيتسلقوا. حاولوا ما تكثروش بزاف الماء، يعني الماء اللي غادي يطيب لنا فيه الباربا، وفي نفس الوقت يبقى لنا كميه ديال الماء، يعني ما يكونش يعني كتير بزاف وفي نفس الوقت ما يكونش قليل، يعني ما تحرقش. بالنسبه للكميه راه كتبقى على حسب عدد الافراد. انا هنا درت 3 ديال الحبات ونخليكم تتابعوا الفيديو. ها هي الباربه ديالي كما كتشوفوا من بعد ما تسلقات. خليت فيها شويه ديال الماء، ما نشفتهاش بزاف، ضروري كنخليو شويه ديال الماء لان بغينا دوك الفوائد ديالها نستافدوا منهم. المهم دابا غادي نطفي عليها وغنخليها حتى كتبرد مزيان. ان شاء الله ملي غادي تبرد غادي نتلاقاو باش نعطيكم المكونات اللي غادي نستعملوا معها. ها نتوما هنا من بعد ما بردت ليا الباربه ديالي تماما، يعني ولات بارده، نقدر نصها يعني بلا ما نتحرك، بردات مزيان. دابا غادي نجي لهنايا، غادي ناخذ صفايه وغادي نصفي هذا العصير هذا. ضروري خصنا نصفيوه باش الا كانوا فيه اي شوائب يبقاو، يعني ما يدوزوش لنا مع داك الماء. واخا حنا راه غسلنا الباربه وكلشي في الاول. ها نتوما حيت هذا الماء هذا بغينا نستعملوه فمن الافضل اننا نصفيوه باش الا كانوا شي شوائب هكايا كنتاكدوا ان ما فيه ما بقاوش. وغادي نخليه على جنب. الماء ديالي غادي نديرو بعدا نديرو في الثلاجه يبرد، وغندوزو باش نقيو الباربه ديالنا. غندوز دابا نقي الباربه ديالي. غادي نجيب الكاس اللي غادي نطحن فيه، غادي نحطو حدايا وغادي نبدا نقشر الباربه. راه غسلناها كما قلت لكم، ضروري كتغسلوها مزيان مزيان باش ديك الاوساخ اللي كيكونوا في هذه القشره هذه ما يبقاوش. يعني ضروري كنأكد على هذه مساله الغسيل. اول حاجه يعني راكم عارفين دابا خصنا نجيبوا الخضر نغسلوهم ونعقموهم، ولكن فاش نخرجوها من الثلاجه ولا نبغيو نستعملوها نعاودو نغسلوها مزيان. كنحاول نقطع هكايا طريفات صغار، حيت حتى الخضر عندهم فوائد كثيره على الجسم ديالنا، بالاخص في العصير. يعني ما استهلكناهمش في الماكله هكا نديرهم حتى في العصير كيجيو زوينين صراحه، بالاخص البربر كيجي مذاق زوين. وغادي نضيف لها المكونات اللي غادي يزيدوها يعني فيتامينات كثر، وغيوليو يعني عندنا عصير غني. نحاولوا ناكلوا دائما بالاخص في رمضان ناكلوا الاشياء اللي غادي يستافد منها الجسم ديالنا. المهم انا هنا غادي نحاول نقشر البربر كلها اللي عندي. هنا المكون الثاني اللي هو الزنجبيل الطازج اللي كيكون خضر، كنستعملوا منه واحد الطريف. غادي ناخذو من بعد حتى هو ما غسلته مزيان، كناخذو نقشرو ونستعملوه. كما كتعرفوا الزنجبيل عنده فوائد كثيره حتى هو، فغادي نحاولوا نستعملوه وهو خضر، ما نستعملوش داك الغبره. ضروري نستعملوه يكون طري، كيكون صراحه زوين. غادي نستعمل منه غير شويه، ماشي كميه كثيره، يعني ما تكونش كثيره بزاف. غادي نحاول حتى هو نقطعو طريفات صغار باش ما يخسرش لنا الكاس ديالنا اولا الطحانه ديالنا ما تخسرش. ضروري نحاولوا نقطعوا هاد الاشياء كلها تكون صغيره. غادي نزيد واحد الطريف، كنحاول نحيدو ديك القشره الفوقانيه.
كما شفتوا بالنسبه للكميه راه ما درتش بزاف، يعني شويه ماشي بزاف. انا كندير دائما عيني ميزاني. غنحاول نقطعو. شفتوا الكميه اللي درت. هنا من بعد ما ضفت كميه ديال الزنجبيل غادي نحتاج المكون الثالث اللي هو الكرافس، اللي كنستعملوه في الحريره وكنستعملوه في بزاف الاشياء. كنجيبو حتى هو كنغسلوه مزيان وكنحاولوا نستعملوا هاد العروش ديالو. واستعملت هنا هاد الاوراق اللي هما كيكونوا شويه طريين صغار. خديته رقدته في الماء والخل ضروري باش كنعقموا الاشياء. كما قلت لكم البنات ضروري كنأكد على الغسيل مزيان الاشياء كلها. غناخذو حتى هو غنقطعوه طريفات صغار. صراحه هاد الكرافس حتى هما راه عندهم فوائد كثيره، نستعملوهم هكايا شويه خضرين كيكون عندهم فوائد اكثر. وحتى الباربه البنات، بالنسبه للبنات اللي كيقدروا ياكلوا الباربه خضراء راه ممكن انكم لان هي كدار في سلطه خضراء ممكن نستعملوها حتى في عصير، يعني نقشروها ونستعملوها في العصير ديالنا. ولكن الا بغيتو تطحنوها وهي خضراء حاولوا انكم تقطعوها صغيره بزاف لانها كتكون قاصحه، فمن الافضل انكم تقطعوها شويه تكون صغيره باش ما تخسرش لينا دائما الطحانه الكهربائيه ديالنا. هنا كما شفتوا معايا ضفت الكميه كلها اللي عندي ديال الكرافس، ها هي حتى هي قطعتها طريفات صغار. غادي نضيف هنا جبت هذاك الماء ديال البربه اللي زدت عليه واحد شويه ديال الماء وكان في الثلاجه درتو في المجمد باش يبرد ليا مزيان ونقدروا نستعملوه هو بارد. يعني نقدروا نطحنوا العصير ديالنا ونشربوه مباشره الا بردناهم، يعني بردنا الاشياء كلها مزيان راه كنقدروا نطحنوا ونشربوه مباشره. هنا غادي نستعمل البنات العسل. بالنسبه للعسل باش نحليو هذا العصير هذا باش دائما يكون صحي. الا بغيتو نتوما ديروا السكر ممكن انا عوض ما نضيف السكر غادي نضيف العسل. كميه العسل حسب الرغبه او كميه السكر حسب الذوق. انا كما قلت لكم باش يبقى دائما العصير صحي فضلت انني ندير ليه العسل. وانتم كتبقى ممكن تضيفوا معاه المكسرات، يعني الفواكه الجافه اللي متوفره عندكم. ممكن ديروا الزبيب، اللوز، اي حاجه عندكم متوفره. التمر ممكن تضيفوا شي حبات ديال التمر حسب اللي متوفر عندكم واللي بغيتو. يعني المكونات كلها كتكون طبيعيه. غادي نضيف الكميه اللي عندي ديال الماء. بالنسبه لهاد الكميه هذه فهي غادي نطحن بها العصير ديالي وغادي نشوف الا بقي خصني الماء راه غادي نزيد من بعد ان شاء الله. دابا غادي ندوز ندير العصير ديالي نطحنو. مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال. مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ صافي هنا من بعد ما طحنت العصير ديالي مده ديال دقيقه خليتو كيتطحن. دابا غادي ندوزو باش نصفيوه، ضروري نصفيوه. بالنسبه للكثافه راه كيتحكموا فيها. خدت شويه الكاميرا غادي نصفيه باش الا كانوا شي شوائب كنحيدوهم، اولا بغيتو تستعملوه بحال هكا كتستعملوه. غنجيب معلقه كنحاولوا نصفيوه غير بشويه باش الا كانوا فيه شي شوائب اولا داك الخيوط ديال ديال الكرافس حتى هما كيقدروا يكونوا يبقاو لينا في العصير. فمن الافضل اننا نصفيو وهي صفايه بحال هكا ولا المهم اي صفايه عندكم كتستعملوها. الا كانت كاع شي وحده عندها عيونها شويه كبار ممكن تستعملوها. المهم انا غنستمر باش ما نطولش عليكم ما يجيكمش الفيديو طويل بزاف. غادي نصفي الكميه اللي عندي ونرجع معكم ان شاء الله. من بعد ما صفيت هاد العصير ديالي غادي نخويه في الكؤوس ديال التقديم. هانتوما كيجي خاطر. وبالنسبه للكثافه راه كتحكموا فيها، يعني ما كاين حتى شي اشكال. ممكن انكم تزيدوا الماء ممكن، ولكن المهم كيجي خاطر. بالنسبه لهاد الكميه اللي عطيتكم كنتمنى انكم تجربوه. هانتوما بالنسبه من بعد ما صفيتو مزيان كما كتشوفوا دوك الشوائب اللي بقاو ليا. هانتوما الخيوطه كما قلت لكم كيبقاو دوك الخيوطه ديال الزنجبيل وديال الكرافس
باش ما يبقاوش لينا مبرزطين في العصير. ها نتوما راه ديك الكميه كلها اللي صفيت راه خرجت لي يعني هذاك شويه هذا ديال هذاك الخيوط. داكشي علاش قلت لكم ضروري نصفيوه. كنشلو بالماء وكنزيدوه في الكاس. هنا خصنا شويه كنزيدوه في هذا الكاس هذا. المهم حتى حاجه ما كتضيع. وهذا هو الشكل النهائي ديال العصير ديالي. كنتمنى انكم فعلا تجربوها البنات لانه كيستحق التجربه وكيجي لذيذ وغني بالفيتامينات. اهم حاجه دابا خاصنا شي حوايج اللي يعني يقويو الجسم ديالنا ويكونوا فيهم لي فيتامين اكثر من المذاق. ولكن البنات ان شاء الله حتى المذاق يعجبكم. كنتمنى فعلا انكم تجربوه وتردوا عليا الخبر. وان شاء الله الا عجبكم هذا العصير نزيدكم من هاد الاشكال ديال العواصر اللي كيكونوا هكا اقتصاديين وممكن لاي وحده تحضرهم. كنقدموا لكم بالصحه والراحه وكنتمنى انه يعجبكم. ما تنساوش دائما تشتركوا في القناه وكذلك تفعلوا زر الجرس باش توصلوا بكل جديد ديالي. وبصحه والراحه.